انا لو اكتب بدمي شقد احبك هم لحس بيه ما وصفته. هواي يسالوني من هو الوطن مالك، وانا اخاف من الحسد ما اقول لهم انت. الله. وشرد اقول لك عن قميصي اللابسه باخر لقاء. زين. اللي كنت ما تدري ولزمته. ايه. باد من قد ما حضنته. اويلي يابا. ولا يظل بالك على الفنجان مالك. زين. انا اخذته. ليش؟ وهسه بي اشرب قهوتي ومن اخلص منه بسته. الله. وتذكر المنديل اللي تعطر بوجهك؟ زين. اللي خلصت منه وشمرته؟ انا شلته وحرز من الخوف اخذته. حلو. والقلم الملامس ايدك. ايه. حرق قلبي. ليش؟ كافي تسأل تو بيدي وين صار، خاف طايح الا قل لك غرت من عنده وكسرته. يبو على الغيرة.